هي ورشة عمل تخص الثورة الصناعية الرابعة، الصناعة 4.0، industrie 4.0، لفائدة الشركات والمؤسسات اللي هي معنية خاصة بالتقنيات الحديثة. هو في الواقع الثورة الصناعية الجديدة الرابعة هذه موجودة في العالم الكل، مبنية أساسا على التقنيات الحديثة وعلى استعمال هذه التقنيات من أجل تطوير الصناعة وتدويلها وربما التمكينها من الأرباح ومن ربما التطور أكثر والنمو أكثر. هو اليوم ورشة عمل باش يكون فيها خبراء في المختصين في المجال هذايا، وباش يكون فما des témoignages، معناتها منشآت ومؤسسات اللي عندها تجربه في ربما محاولات ربما تفعيل اليات الصناعة الرقمية في الاقتصاد التونسي، بحضور جامعيين ومختصين وباحثين في المجال هذايا. تعرفوا ان جهة صفاقس هي جهة جامعية فيها مخابر بحث وفيها مراكز بحث وفيها مركز البحوث الرقمية وفيها برشا انشطة تخص المجال الرقمي، وهذه كلها تستوجب ان اليوم تخدم مع بعضها وتعمل جماعة مع بعضها في ربما تحسين خدماتها، وخاصة في تركيز الاسس الصناعة الرقمية الحديثة. ما عادش عندنا خيار باش الاقتصاد نتاعنا يتطور الا ما نكونوا منخرطين في المنظومة هذه، وباش نكونوا منخرطين في المنظومة هذه لازم نحكيو في الموضوع هذايا ونطرحوا المسائل الاساسيه، المسائل القانونيه، المسائل الاجرائيه، وخاصة الاشكاليات ربما تعترض les startups نتاعنا في المجال هذايا. ورشه العمل هذه اليوم وقع تنظيمها ويقع تنظيمها في اطار الاسبوع العالمي لريادة الاعمال، واحنا مشاركين فيه هذايا بالنشاط نتاعنا.